السلام عليكم خوتي خواتاتي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير مزيانين؟ حبابكم وعائلتكم وليداتكم، نتمنىكم يا ربي تكونوا بخير وعلى خير والف خير ان شاء الله. نتوما كتشاهدوا الفيديو اليوم، نهار جديد وفيديو جديد معكم في مرجان. شوفوا العروض والتخفيضات اللي عندهم بالنسبة ديال رمضان الكريم، الله يدخل علينا بالصحة والسلامة خوتي وطول العمر باش ما تمنيتو. انا بديت معكم بهاد ال supérette، صراحة واعرين، الشكل ديالهم كيفاش عامل. كاين هاد اللوين هذا وعندها 6 زليفات و6 ديال الطباصل ومعها المغروفه، مغروفه عندها في البياض. هي هادي 6 زلايف و6 طبيصلات، الثمن ديالها 219 درهم. وكاين هاد اللوين حتى هو في الزرق مزيون الصراحة كيحمق، الثمن بحال بحال، حتى هي عندها 6 زلايف. كاين هادي في البياض حتى هي عندها 6 زلايف و6 طواصل، كاملين عندهم زلايف والطواصل 6 6. الثمن ديالها هاد البيضة 199 درهم. وكاينه حتى هاد ال supérette هادي بلا زلايف، عندها جوج ديال اليدين حتى هي، وعندها الغطا ديال الخشب كبيرة. نتوما كتشوفوا الديكور فيها مزيون مزيونه، جات صراحة حلوة الشكل ديالها، نتوما كتشوفوا كيفاش عامله. كاينه الطويلة هذه طويلة، وكاينه الشكل الاخر اللي صورتكم في الاول، الشكل هذا داير. الثمن ديالها 79 درهم. وكاينه هاد السوبيره كبيرة هيدا، تخلط فيها الكيكه، تخلط فيها الشلاضه. الثمن ديالها 30 درهم. وكاين هادي صغيرة عليها شوية، فيها البيض وفيها هاد اللوين هذا في الموف، والثمن ديالها 25 درهم. وكاينه هاد الطويصلات غارقين هيدا شوية، الزواقه ديالهم نتوما كتشوفوا كيفاش عامله، الصراحة الزواقه ديال الدجاج معروفة مزيونين. الثمن ديالو 8 درهم و90. وكاينه هاد ال supérette هي ديال الدجاج، تخلط فيها الكيكه حتى هي، تعمل فيها العجينة، تعمل فيها الشليضه، تعمل فيها بزاف د الحاجات، والثمن ديالها 32 درهم. وهنا كاين هذا الطوبسيل ديال الكيكه ديال ال flan الحليوه، مزيون الصراحة، الثمن ديالو 139 درهم. وكاين هاد البونبونات نتوما كتشوفوا 4 بال moule ديالهم اللي كيتحطوا عليهم والغطاء ديال الخشب، 4 مع بعضيتهم كيفاش كيجيو، الصراحة كيجيو مزيونين. الثمن ديالهم 70 درهم. هنا كاينين هاد البواطات فيهم 5، كل وحده على لون نتوما كتشوفوا، والثمن ديالهم 27 درهم. كاينين هاد السطولات 3 مع بعضيتهم، نصفوف الشباكيه الحلوى مزيونين، 3 مع بعضيتهم نتوما كتشوفوا الشكل ديالهم كيبين، والثمن ديالو 36 درهم، 3 مع بعضيتهم. كاينين هاد البواطات حتى هما، بواطه كبيرة ومعها جوج ديال السطوله، كما كتشوفوا معها جوج ديال السطوله، والثمن ديالهم 46 درهم. وهنا كاينه هاد البواطه ديال الخبز كبيرة نتوما كتشوفوا مزيونه، ومع هاد البلانكانه صغيرة نتوما كتشوفوا الشبيكه فوق منها، تغسل فيها شي حاجة وتصفي مزيونه، والثمن ديالها 50 درهم. كاين هاد البواطات ديال الدجاج فيهم 5، هما هادو غطاوات باللوان، الثمن ديالهم 30 درهم. هنا كاينين هاد المقيلات ثقالين ومزيونين ديال الحرشه، الرغايف وثقالين، الثمن ديالهم 120 درهم. كاين هاد الشبيكات الصفايات هيدا فيهم ثلاثة، نتوما كتشوفوا وحده كبيرة والصغيرة والصغيرة ديالها، الثمن ديالهم 40 درهم. كاينين هنا هاد المقالي ثلاثة مع بعضيتهم، الثمن ديالهم 120 درهم. كاينه هاد الطحانه ديال الحريره ومعاها واحد التشفيره، والثمن ديالها 56 درهم. وكاينه هاد الطحانه هادي ومعها هاد السوبيره ديال inox، حتى هي تحط فيها هيدا الطحانه وتطحن في وسطها، دي مزيونه هي هادي، الثمن ديالها 80 درهم. وكاينين هنايا هاد المقله وكسرونه ومعاهم مغروفه باش كتقلع البغرير، هي المغروفه المقله ديال البغرير، الثمن ديالها 99 درهم. وكاينين هاد الكسرونات أربعة مع بعضيتهم، هما هادو فيهم هاد اللوين وفيهم الكحال. كاينين أربعة والثمن ديالهم 199 درهم. هنا كاينين هاد المقيلات ديال بغرير وتقالين مزيونين معاهم مغروفه، فيهم اللوان هما هادو اللوان ديالهم، الثمن ديالهم 50 درهم. وكاينه هادي الصغيرة ديالها مزيونين هاد المقيلات ثقيقلين مزيونين، والثمن ديالهم 40 درهم. وكاينين هادو ديال الكريب الصغير هيدا، يجيو مزيونين هيدا صغارين وثقيله، مقلة ثقيلة، الثمن ديالها 100 درهم. وكاينه هادي ديال الكريب ديال بغرير وثقيله حتى هي مزيونه، والثمن ديالها 30 درهم. كاينه هادي المقله ديال الفريت ومعاها الشبكة ومعاها مقلة صغيرة، ثلاثة ديال الحاجات، الثمن ديالها 140 درهم. وكاينه هادي المقله ديال بغرير ومعاها الباله ديالها المغروفه ديالها ومعاها مرشم الحلوى، باكية ديال مرشم الحلوى، الثمن ديالها 56 درهم. وكاينين هادو جوج مقالي والمغروفه ديالهم هي هادي كبيرة، شفتوها مزيونه، وجوج مقالي الثمن ديالهم 100 درهم. كاينين حتى هاد الكويسات حتى هما مزيونين، باكية فيها 6، الثمن ديالهم 26 درهم. وهنا كاينين هاد اللامبات حتى هما مزيونين، باكية فيها 6، هما هادو كيشوف الصراحة في السوينيه هيدا كيجيو مزيونين، الشكل ديالهم هو هذا. والثمن ديالهم 50 درهم. وكاين حتى هاد الشكل هذا كيجيو مربعين، الشكل ديالهم كيفاش كيبان مربعين، حتى هما الباكيه فيها 6، الثمن ديالها 50 درهم. وكاين هاد الشكل هذا ديال هاد الكيسان الكوبا مزيونين، شوف كيفاش حتى هما كيجيو في الحطه في الصوينيه كيجيو مزيونين، والثمن ديالهم حتى هما 50 درهم. وكاينين هاد الكيسان بهاد الشطيبه حتى هما مزيونين، يتحطوا في الصينية يجيو واعرين. paquet فيها 6 والثمن ديالهم 46 درهم. وكاينه هاد السكريه تما فيها هيدا السكر مزيونه، ولا تما فيها الزبيده، ولا تما فيها الزويتنات، صراحة مزيونه اي حاجة. الثمن ديالها 16 دراهم. هنا كاينين الكاس والطبيصل ديالو، لوينات فيهم هما هادو، الثمن ديالو 10 دراهم. وكاينه الطبيصلات الثمن ديالهم 17 دراهم. وكاينين هاد الزليفات الثمن ديالهم 6 دراهم. وكاينين حتى هادو الثمن ديالهم 7 دراهم و90. وكاينين هادو بهاد الشطيبه والثمن ديالو 6 دراهم و90. وهنا كاينه هاد السوبيره ومعها 6 د الزليفات ديالها مربعين فحال هيدا، و6 طبيصلات هما مربعين، ومغروفه. السوبيره حتى هي مربعه، ها الشكل ديال السوبيره حتى هي مربعه، والثمن ديالهم 259 درهم. وهنا كاينين هاد القراعي ديال العطريه داير فيهم inox كما كتشوفوا، كاينين 9 ديال القراعي ومرفع ديالهم مع هادو، الثمن ديالهم 240 درهم. وكاين هاد الشكل هذا مدخلين فيه هاد الزواق فحال الكرانيت، حتى هما 9 ديال القراعي والمرفع، الثمن ديالو 250 درهم. كاين هاد الشكل هذا فيه 16 ديال القريعات، الشكل ديال المرفع كيدور. كاين هنايا هاد الكيسان 12 في الباكيه، الثمن ديالو 80 درهم. وهنا خوتي كنختم معكم الفيديو ديالي ديال المرجان طنجة، ونتمنى هاد المرة الفيديو اللي عملت معكم يعجبكم، يكون خفيف على قلوبكم. والى عجبكم اخوتي متنسوناش بال j'aime واشتراك وبارطاجيو خوتي مع الحباب والعائلة والاصدقاء باش نجيبكم كل جديد ان شاء الله. وكنشكركم المشاهدين ديالي كاملين داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن، وكنقول لكم اخوتي عواشر مبروكه وطوعينا عليكم بالصحة والسلامة وطول العمر ان شاء الله. وباش ما تمنيتو، واللي طلب شي حاجة عند ربي الله تعالى وبارك يقضيها له، واللي مريض الله يشافيه، واللي مات الله يرحمه. وتهلاو في ريوسكم اخوتي، والسلام عليكم الى فيديو القادم ان شاء الله.